خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحة مزيان؟ اموركم كاين شويه؟ اموركم هانيه؟ كلشي على خير وبخير. كما كتشوفوا اخوتي، انا رجعت لكم اخوتي بهذا الفيديو من بعد اخوتي ما كنغبر عليكم. غير سمحوا لي اخوتي، انا راني مريضه. راني شاركت معكم واحد الفيديو ديالي، قلت لكم راني مريضه فيه، وما يعني ما بقيتش نقدر نحط، ما بقيتش نقدر نصور اخوتي. صافي، وليت كنبغي نتنط غير راسي وناخذ الراحه، هادشي اللي كاين اخوتي. ولكن اخوتي، اليوم قلت غادي نصور مع اخوتي هذا الفيديو، بحكم انا وليت شوية الحمد لله، ما بقيتش مريضه كيف كنت، الحمد لله ونشكره. ومعايا الاخت ديالي معايا، هي اللي كتعاونني، ودابا هي اللي معاوناني وجالسه معايا، واخا كنتعاونوا انا وياها. بصراحة راني نوض، ما بقيتش مريضه كيف كنت، وغادي نوريكم، بغيت ندير معكم هذا الفيديو ونوريكم الاخت ديالي شنو كدير. نايله اخوتي، نشارك معكم هذا الفيديو ديال هذا النهار اليوم كيف غادي يدوز عندنا، وخليكم معايا اخوتي. وما تنساونيش اخوتي من ديروا لي واحد abonné، وديروا لي اخوتي واحد les likes، وما تنساونيش اخوتي ب commentaire ات زوينين ديالكم. ما فيها والو اخوتي الا تفرجتوا في الفيديو، ما فيها باس اخوتي الا تفرجتوا في الفيديو وخليتو معكم واحد ال commentaire، واحد les likes، ما فيها باس اخوتي، ترفعوا لي القناة ديالي. يلا اخوتي، يلا نشوفوا الاخت ديالي شنو كدير دابا. يلا انتم اخوتي، بعدا راه جمعات لي انا الدويره شويه، ولكن شوفوا ولادي كردوها. عرفتي راه عينا من نجمعوا مع الولاد، والله الدار ما كتجمع. ها هما في جالسين كيلعبوا ليا بالمقابض ديال النشير اخوتي. مين جمعاتها ليا شويه. ها هي فين جالسة كتخبز. خبز الخبز، عجنات الخبز وتخبز. عجنتي فراسكم اخوتي؟ والله ما شتا انايا عجنات ولا شنو دارت. ها انتم اخوتي، دارت لينا الغدا هنايا، دارت لينا زعلوك، طاجين. مزال اخوتي عاد تيطيب هادشي. وصبنات ليا اخوتي، صبنات ليا بهذيك الماكينة الزينة الصغيره، صبنات ليا بها. والله الا اخوتي نفعاتني، عاوناتني شوية والله الا. شوفوا ولادي في جالسين كيبكوا. مالك يوسف والاء؟ خوتي، كاين واحد الجو برا زوين اخوتي، نوريكم. طلعوا ال rideau. والله الا واحد عرفتي الشميشه مع شوية الغربي مع شوية الضباب كيمشي ويجي. خوتي، هذا راه الشارع هذا بعدا اللي ساكنة فيه انا، وهذا هاي. خوتي، شوفوا على عرفتي الجو فن. والله الا خوتي واعر. في عشية غنخرج اخوتي، انا ما بقيتش اخوتي الا كنخرج، ما بقيت حتى شي حاجة اخوتي، وليت غير الدار، وحتى الدار تزيد عليا الا بقيت غير في الدار اخوتي. الدار حتى هي كتزيد عليا، خصني نخرج شوية نفوج. وفي عشية اخوتي ان شاء الله غادي نخرج ونخرجكم معايا ان شاء الله. اخوتي، انا اخوتي بغيت غير نطلع لكم بهذا الفيديو الخفيف وصافي، باش ما نغيبش عليكم بزاف اخوت ديالي. اخوتي، عرفتوا اخوتي، واحد البوطه خوات لينا على الغدا، ما كيسحب ليناش راه خاوي، سحبنا داكشي تيطيب، كنطلعوا عليه تلقاو داكشي بارد سارد. اخوتي، دابا عاد نحول هذه ديال الفران اللي خبزت فيها، عاد نحولها لتما، عاد نكملوا الغدا. عرفتي والله الا اخوتي راجلي راه قرب يجي. ها اخوتي يجي من الخدمة. تنسالي نشطب هادشي. ها انتم. خوات. عطات لينا هادي بصراحة راه هادي يا خوتي هي ديال الفران، هادي راه هي ديال الفران، ولكن مع ركبت ال chauffe-eau، مع الا ركبت ال chauffe-eau حولت هاد الكبيرة لتما باش نبقى نخدم الفران وال chauffe-eau. ساعة نتوما تشوفوا خوات ليا الكبيرة اللي حولتها كما قلت لكم باش نبقى نخدم الفران وال chauffe-eau، الصغيرة درتها هنا. ساعة غير خوات غير كتخوى، عاد خصنا نعمروها ولا شوف. زيدي لهنا نوريك. ما كتدخل بالكتايب كتدخل هاد البوطه هادي تعبد. نرجعو الزيت لبلاصتو. بسم الله بسم الله اخوتي. هي هاد البلاكارات اخوتي عندي طايحين، عاد خصني نهضر مع مول الدار يجي اخوتي صايب هاد البلاكارات، ولا تنخرج بحالي من الدار، حقاش اخوتي راه غادي نرحل. غير تالي ال contrat اخوتي ديال هاد الدار هادي اللي ساكنة فيها، وغادي نرحل منه ان شاء الله. باش عرفتوا اخوتي علاش قلت لكم باغي نرحل منها؟ حقاش ولدي غادي العام الجاي ان شاء الله خصو يدخل المدرسة، خصو يدخل يقرا اخوتي في المدرسة، وخصني دابا نتحول لحدا شي دار تكون حداها المدرسة. دابا انا الدار اللي ساكنة فيها ما حداهاش المدرسة، بعيدة اخوتي، بعيدة بزاف، وانا خوتي بزاف عليا. شوف بقيت نتعاود معاكم ونسيت البوطه شعر والطاجين باقي محطوط هنا. وانا خوتي كما قلت لكم بزاف عليا خوتي، يعني ندي ولدي نديه ونجيب كل نهار المدرسة، المدرسة بعيدة كما كتعرفوا، يكون الشتاء ويكون البرد وراكم عارفين اخوتي، يعني ما يمكنلياش نبقى نديه ونجيب. هادشي علاش غادي نقلبوا على شي دار تكون حدا المدرسة، قريبه من المدرسة. هادشي علاش قلت لكم غادي نتحول من هاد الدار حتى تسالى ال contrat، داير معاه contrat. ايوا اخوتي هادشي اللي كاين. يلا اخوتي العزاز خليكم معايا، يلا اللي درتها نبينها لخوتي. خوتي احنا خارجين دابا، راني لبست حويجاتي ولبست وليداتي وخارجين اخوتي نمشيو نفوجو شوية. خارجين اخوتي مش نعوج من هنا، خارجين اخوتي نمشيو نفوجو شي شوية. عرفتوا الرقمات مني مرات مابقيتش كنخرج، ودابا بغيت نخرج نفوج شي شوية انا والاخت ديالي. ها فيني هي راه لبسات يوسف، ها يوسف آلاء، هي آلاء الكروسه ديالها. وغنخرجوا اخوتي، يلا زيدوا خرجوا، جر الكروسه ديال عايز كروسه وزيد جرها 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 ديها باقي. هزي الكروسه، هزيتي التليفون هذا ولا بلاش؟ شنو ام عرفه اختي دي فوق الشين. يلا زيدوا فقصوني يا اخوتي، رحيلو شحال ثقيل، انا ما كنحملش الانسان تيكون رحيلو ثقيل، رحيلو ثقيل زعما ما تيكونش خفيف. او لبسنا وسالينا وساعدنا باش نخرجوا، راه مازال ما نسينا والو. يلا زيدوا ماما ماما ان شاء الله. حنا هابطين دابا اخوتي، عرفتي تنبغي نخرجكم معايا، خرجوا نفوج نتوما نديكم معايا تفوجوا. اجي انا خفتيني يا بنتي. اجي شي كروسه، انا كروسه. اجي اجي. اجي كبير. شوفي اجي كبير. هيدي. حلو يوسف. الله الجو زوين برا والله الا الجو واعر. شتي كنت غنبقى راسي في هذيك الدار. صح ها هما هادو. خوتي راه شي طاحت عليا الظلمة في الزنقة. عرفتي شحال حنا كنقلبوا اخوتي على الصاك اللي بغات هي، واخيرا سكت يا يوسف. بالبعد معاناة هاد لقينا. دابا انا راه واقفة حدا الدار اخوتي، لقيتوني طلع للدار. بغيت غير نبدا معكم من هنايا باش تعرفوا هادشي كلشي راجع حدايا. هاد الحوانت اختي ديما خارجه لي في عودي كتبان. خوتي كما كتشوفوا زيدي زيدي سوق الكروسه، زيدي انا صايقه بيد ويد. زيد مالو انتيا مليانة عندك. خوتي شوفوا الحوانت جاو حدايا. عرفتي خوتي راه ساكنة في واحد الموقع زوين والله العظيم. حدايا الحوانت، حدايا اي حاجة بغيتوها تشهيتوها كاينه حدايا. ولكن الرحل منا كما قلت لكم اخوتي قبيلة حسب المدرسة ما حداياش اخوتي، المدرسة ما كايناش حدايا وما يمكن لياش نبقى ندي يوسف ونجيبو، راكم عارفين من بعد غيكون جاي غير الشتا والبرد وشحال من حاجة. انا وصلت للدار اخوتي. الدار فين هي؟ الحانوت وفوق منا الدار. عرفتوا الحانوت اخوتي جا فوق مني، الشرجم ديالي اخوتي كيطلع للحانوت. دابا انا وصلت وغير انا وصل اخوتي غير غادي نطلع للدار الفوق وغادي نقول لكم نوريكم الصاك اللي خدات اختي. راه ماشي انا اللي خديته، خداتو الاخت ديالي، ولكن الظلمة شالو. خداتو الاخت ديالي وغادي نوري لكم الصاك اللي خدات. وخديت شي مقيطات للالاء نوريكم اخوتي اي حاجة. يلا اخوتي خليني نطلع مع الدروج. يلا خوتي حبابي حنا نرجع للدار دابا اخوتي. يلا بدلت حويجاتي وجلست بعدا نوريكم. دخلنا مع الاذان مع العشاء وكيأذن اخوتي. غادي نوريكم اختي شنو خدات. انا ما خديتش والو، انا خديت بصراحة غير واحد المقيطات لبنتي وصافي، واحد المستيكات خديتهم لبنتي هي اللي خدات. ما كنا عوالين ناخذ والو بصراحة. الاساس انا خارجه غير نجلس غير في شي بلاصة وصافي ونبدلو شوية الجو صافي. تصدقات شافت الحويجات وبغاتهم، قالت لي ما عنديش وخداتهم. خذيهم. اول حاجة بداو بها خدات تقاشر، خدات تقيشرات، خدات باكية ب 120 وقيله. وخدات معاهم هادي، خدات معاهم هاد السبرديله هادي. شوفوا اخوتي كتجي واعرة واعرة، حمقاتني انايا. خدات هاد السبرديله هادي حتى هي، هادي خداتها ب 2800، 3000 قل 3000 قل 10 دراهم باش خدات هاد السبرديله هادي. وخدات هاد الصاك هذا كيجي بحال هكا خوتي، بحال البسطام خفيف، ماشي sac، خفيف بحال البسطام نقولوا. كيجي بحال هكا، تهز فيه غير التليفون و سميتو خوتي، تهز فيه غير التليفون وبزطام فلوس، صافي هادشي اللي تهز فيه. بحال تقريبا بحال السبر ديالها، تهزو مع السبر ديالها، داخل فيهم شوية القهوه، حيت لقاش هاد ال sac اخوتي راه قهوي قهوي. هاد ال sac هذا لبس هزو مع هاد السبر ديالها، لا بغات زوينين، وتقيشرات مع السبر ديالها خضات. شنو اخر؟ ما قلت لكمش ال sac بشحال خداتو. ال sac خداتو بشحال خديتي؟ 1800، 1800 درهم. قال هو راه داير 100 درهم، ولكن حيد لها 10 دراهم وخلاها لها ب 1800. هاد ال sac هذا، هاد البسطام، وخدات معاهم هادو هاد النضيضرات تا هما، خدات كلشي في القهويه. انت اختي فيهم هاد اللعيبة هنايا زوينه، راه عندها وحدين بحالهم، ولكن هادو عاد خداتهم، عندها وحدين بحالهم، هادو عاد خداتهم زوينين. بصحتها اخوتي، هادشي اللي غنقولو. انا ما خديت والو، انا خديت عاد لبنتي الويستيكات، خديت ليها هاد الشكل هذا في الكحل، وخديت ليها هادو هكا في ال rose، وخديت ليها هادو في الموف، هادو خديت ليها هاد اللوينات، وما كتخليهمش يا ربي غير يبقاو ليها حبابي. وهاد المقيبط هذا ديال اختي حتى هي خدات معاهم هاد المقيبط هذا، خداتو هي. وخدينا هاد اللون حتى هو في كيمشي rose هذا، ما عرفتش هاد اللون هذا، ما عرفتوش، نسيت عليه. تتقول لي نتوما في ال commentaire شي سميت هاد اللون. وخدينا هاد الويستيكات جوج. صافي اخوتي، هادشي اللي خدينا. وهادشي تبارك الله اللي الفلوس اللي خسرات اختي، و خسرات الفلوس تبارك الله، شرات بسبرديله وبين هذا راه خسرات الفلوس. ما كناش عوالا والله ما كنا عوالا، ولكن قالت لي خصني، هي اصلا كانت ناوية تكسى. التليفون تيبقى يصوني اخوتي، كما قلت لكم هي راه كانت ناوية تكسى، ومني خرجات بانوا لها هاد الحويجات عجبوها، صافي تقولي اصلا كنت ناوية ناخذهم، صافي غادي ناخذهم في خطره. قلت لها اختي خذيهم، ايوا صافي انا جاية. ايوا صافي اخوتي، وصلنا معكم لنهاية الفيديو. يلا اخوتي تهلاو ليا في ريوسكم، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. يلا نمشيو نتكلموا، يلا بسلامه عليكم. لا راه حمقات با هو جبالي. يلا اخوتي، يلا بسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم خوتي. ما تنساونيش من abonner، ما تنساونيش من abonner خوتي. رفعوا لي شوية القناة ديالي، رفعوها لي خوتي، راه القناة ديالي طايحة ما فيها والو اخوتي. دخلتي تفرجتي الفيديو ما فيها والو، تخلي مع commentaire زوين اللي يرفع لي المعنويات ديالي باش نزيد نحط ما عندي، وتخلي لي معكم واحد les likes، وتخلي معكم اخوتي واحد abonné، ما فيها والو. ترفعوا لي اخوتي القناة ديالي، الله يرفعكم في الجنة يا ربي، امين امين. صافي يلا اخوتي تهلاو ليا، التليفون طاح ليا. يلا اخوتي تهلاو ليا في ريوسكم، وبالسلامه عليكم. ما تنساوش خليو معكم واحد abonné، تفرج فيديو خليها معاك. يلا اخوتي بسلامه عليكم.